بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة بلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. حياكم الله جميعا، حيا هذه الوجوه الطيبة في هذا المسجد المبارك، نسأل الله عز وجل أن ينفعنا وإياكم بهذه الدقائق المعدودة بمجلس من مجالس الذكر ومجالس الخير والتعلم بإذن الله عز وجل. إخواني الأحباب، انقضت سنة من أعمارنا، سنة هجرية تصرمت، وبعد يومين راح نستقبل سنة هجرية جديدة، وهذه صفحة جديدة من أعمال الإنسان. عندما ينقضي عام من عمره فهو يتفكر ويتأمل حاله، ماذا قدم وماذا سيقدم، والمتأمل في حال الأحوال وحال الأوقات وحال الأيام والسنين وحال الناس يتأمل ذلك فيعتبر نفسه مقصرا في جنب الله عز وجل. وبخاصة اخواني الاحباب، هذه الايام لنا ولكم طولة العمر في طاعة الله عز وجل، كثرت الاموات. يقول احد القائمين على هذه الخدمة، يقول لابد للمسؤولين ان يقفوا وقفة في كثرة الاموات هذه الايام. وقفة في ماذا؟ هذا أجله، وقفة لأن يعتقدنا الأسباب الوفيات لأسباب معينة، أمراض وكذا، لا، هذا أجل. المسؤولين ليس لهم يد في هذا الأمر، هذا بيد الله عز وجل. إذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. مهما حطيت من الأسباب تعددت الأسباب والموت واحد، هذا أجل. كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق، خلاص كل نفس ذائقة الموت. نحن في هذه الأيام ضيوف، في هذه الحياة ضيوف. ما يقول سبب في ناس لكم طولة العمر يذهبون على حين غرة، فجأة تسأل عن أين وما توفى. سبحان الله، تو وياي يقعد يشرح لك، توني شايفه من شوي معاي يسولف، سولفت من شوي خلاص كتب قدره وأجله في هذه الساعة في هذا الوقت في هذا المكان، يرحل عن دنيا البشر وانتهى الأمر. خلاص هذا الصاحي ما في شيء. وهناك المريض الذي لا يرجى برؤه على سرير المرض، على فراش المرض، يغن من المرض ويبقى سنوات. الصاحي ذهب والمريض. أتذكر أنا عمي رحمه الله كان يرعى عمي الآخر، هو الأكبر وعمي الأصغر. عمي الأصغر الله يعطيه العافية مريض، فقام عمي الأكبر هو يتابعه في مرضه، وذهب معه إلى تركيا في رحلة علاج. ولا أزيدكم الشعر، بيت قام أيضا عنده مكان في البيت، قام بتجهيزه. عمي الأصغر غير متزوج، قام بتجهيزه حتى يأتي عمي يسكن معه. وفجأة وراح معه سفرة فجأة عمي الأصغر اللي كان يرعاه تألم من بطنه، في ظرف يومين ثلاثة توفى. وعمي الأصغر الذي المريض ما زال العافية موجود. سبحان الله.
إخواني، لا يقول صاحي ولا مريض. ومنهم من يذهب في حادث غرق سيارة، يقول لكم معاي؟ لا، أجل في سيارة في حادث أليم، ذهب وترك الدنيا وانصرف إلى الملأ الأعلى إلى الله سبحانه وتعالى. هذا هو الحال إخواني الأحباب، هذه حال الدنيا. لكن المتأمل هو من يتأمل الحال، يتأمل الحال. أين أنا؟ بعد يومين سوف نقبل على سنة جديدة، شهر الله المحرم. شهر الله المحرم هي بداية خير وبداية مسير للإنسان، ويذكرنا بهجرة النبي صلى الله عليه وسلم من مكة إلى المدينة. ومعاني الهجرة كثيرة. أخ محمد سالم ما هو الدرس؟ معالي محمد معلش من يطلع مني في الأول. ومعاني الهجرة كثيرة لا تعد ولا تحصى، بس تفكر بمعنى الهجرة. الهجرة أن أهجر الذنوب، هجران المعاصي، هجران العادات السلبية، هجران التقصير، وعكس ذلك والنقيض الإقبال على الله. الإقبال على الله عز وجل. ما مضى من ذكريات أليمة لا تظل في صمتك وفي ألمك وحزنك. البعض يتوفى لهم أحد الأحبة قريب له، يقول ويبقى في حزن طول الشهور، في حزن. يا أخي تعال، أنا أتذكر هذه أحبة، أتذكر هذه فراشه، أتذكر البيت، أتذكر يمشي هني. يا أخي العزيز، هو سبقك للرحمن ومع ذلك سوف تنصرف. أتذكر ما زال في واحد أعرفه لا يزال يعيش في حزن على أبيه المتوفى، مع أنه أبو عود عاش من الدنيا، ما عاش سنوات خلاص. مش كذا بيعيش الواحد 70 80 90 راحل. ليش أنت في حزن؟ خلاص، بل كن سعيدا لأن الله عز وجل أبقاك الآن حتى تطيعه، تزيد من الطاعات والقربات إلى الله سبحانه وتعالى. والله يا جماعة تأملوا، الغفلة مميتة عندما ننغمس في الأشياء السلبية وفي الحزن وننسى الطاعة. يجلس حزين في المسجد كلها يعني شغاله، مشغول في ماذا؟ في الله. لا، مشغول في جيران، قريبي راح، ولد عمي، اخوي، خالي، عمي. يا اخي العزيز، خلاص الانسان سمي انسان من النسيان، خلاص ينسي ينجي. الان انت من اجل الله عز وجل ماذا تفعل؟ هذا القريب اعمل له الخير، تصدق عنه، ادعو له، الله سبحانه وتعالى يغفر له. هاي الشق الأول من حديثنا أخواني الكرام حتى فتأملوا إخواني، وكل واحد خلاص يقبل على الله عز وجل مع شهر الله المحرم. وهذا شهر عظيم مبارك، هو أول شهر من أيام أو من السنة الهجرية الجديدة. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض، منها 4 حرم، وهذا هو شهر الله المحرم. لماذا سمي محرم كما قيل؟ لأنه يحرم فيه إيش؟ الكتاب، حرم فيه الكتاب. أيضا إخواني الأحباب، ما فضل هذا الشهر؟ النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه، هذا يغفل عنه كثير الناس عبالهم بس شهر الله المحرم، بس يعني ما بتكلم حق شيء معين حق آخرين، لا. احنا أهل السنة والجماعة لنا فضيلة بهذا الشهر. تدرون إخواني الكرام، اسمعوا هذا الحديث عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. حديث صحيح. معنى ذلك يعني أكثر من الصيام في شهر الله المحرم. هذا حديث النبي صلى الله عليه وسلم. أفضل الصيام بعد إيش؟ بعد رمضان شهر الله المحرم. فلذلك أجدادنا وآبائنا كانوا يكثرون من الصيام في المحرم، يكثرون من الصيام، ما يصومون بس عاشوراء، لا، يكثرون أيام اثنين خميس، يمدون يومين ثلاثة هاللون، أنت ماشي. ليش؟ لأن فيه فضيلة وبداية خير، بداية سنة. فهذا هو فضيلة شهر الله المحرم. أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم. وأفضل تكملة حديث أفضل الصلاة بعد الفريضة إيش؟ صلاة الليل. بعد الفريضة صلاة الليل هي من أفضل النوافل قربة إلى الله سبحانه وتعالى. أيضا في شهر محرم في شيء مهم، شنو هو؟ يوم عاشوراء. وهو يوم أيضا يغفل عنه كثير من الناس. النبي صلى الله عليه وسلم كما تعرفون لما قدم المدينة وجدهم يصومون يوما يعني يوم عاشوراء، فقالوا هذا يوم عظيم. شنو هذا اليوم العظيم؟ هو يوم نجى الله سبحانه وتعالى موسى وأغرق آل فرعون، فصام موسى شكرا لله عز وجل. فقال النبي صلى الله عليه وسلم أنا أولى بموسى منهم بصيامه، وأمر الصحابة بصيام هذا اليوم. ومخالفة لليهود والنصارى نصوم يوما قبله أو يوما بعده، والأفضل قبله، لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال لئن بقيت إلى قابل، ماذا معنى قابل؟ يعني السنة القادمة، لأصومن، تأكيد لأصومن التاسع، ولكن الله سبحانه وتعالى اختاره فلم يستطع الصيام، فلذلك لازم نخالف. طبعا هو الأفضل ما تتركها صيام اليوم العاشر، ولكن مع السنة مع النبي صلى الله عليه وسلم تصوم يوم قبله ويوم بعده. بل إن بعض أهل العلم والشيوخ قالوا من أهم ومن أفضل المراتب أن تصوم القبل والبعد. فعندك 3 مراتب، إما تصوم العاشر فقط، المرتبة الثانية إما قبله وإما بعده، والمرتبة الثالثة أن تصوم قبله وبعده، وهو الأفضل. الإنسان دائما يتمنى الخير، فاستطاع تصوم التاسع والعاشر وال11، وصيام يوم عاشوراء يكفر السنة الماضية كما أخبر النبي صلى الله عليه وسلم. هذا أخواني الكرام، يعني أخيرا أختم هذا الحديث عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى صيام يوم فضله على غيره إلا هذا اليوم، اللي هو يوم إيش؟ عاشوراء. وهذا الشهر يعني شهر رمضان، النبي صلى الله عليه وسلم كان يتحرى صيام عاشوراء بالتخصيص عليه الصلاة والسلام. فإخواني الكرام، نصيحة بأن نستثمر أوقاتنا في طاعة الله عز وجل. نحمد الله عز وجل، دائما نحمد الله عز وجل أن أبقانا إلى هذه اللحظة نذكره ونجلس نستزيد من الطاعة، لأن يوم القيامة الأفضل خياركم من طال عمره وحسن عمله. لماذا؟ وبعض الناس، بعض الشهداء شهيد سبيل الله، من زلت عود يقول ليش فلان أكثر مني؟ لأن قيل له هو عاش أكثر منك فزاده الله علما وزاد من عمله وطاعته لله عز وجل. فنحمد الله عز وجل أن نبقى نصر عز وجل أن نطيل في عمره في طاعته، وأن نكثر من الصيام في شهر الله المحرم، ولا يفوتنا صيام يوم عاشوراء ويوم قبله ويوم بعده. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم سلمنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم سلمنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة، ونعوذ بك من سوء الخاتمة.
اللهم إنا نسألك أن تجعلنا ممن طال عمره وحسن عمله. اللهم ثبتنا بالقول الثابت ويقنا الجواب. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم ارحم موتانا وموتى المسلمين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين ووفق عبادك الصالحين إلى ما تحبه وترضاه يا رب العالمين. اللهم حينما دامت الحياة زيادة لنا في كل خير، اللهم أمتنا ما دام الموت راحة لنا من كل شر. اللهم اجعلنا ممن حفتهم الملائكة وغشيتهم الرحمة ونزلت عليهم السكينة وذكرتهم يا ربنا في من عندك. اللهم اذكرنا في من عندك في عليين. اللهم ارزقنا الفردوس الأعلى نحن وأحبابنا ومحبينا وأهلينا وأزواجنا وذرياتنا والمسلمين أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وعذاب القبر وأدخلنا الفردوس الأعلى. اللهم اربط على قلوبنا بالسكينة والطمأنينة وأحينا حياة السعداء. اللهم أحينا حياة السعداء، حياة المطمئنين السعداء يا رب العالمين. واصرف عنا كل شر وكل سوء وكل بلاء وكل مرض وكل سقم واشغلنا في طاعتك ولا تجعل حاجتنا إلا إليك. أنت الشافي وأنت المعافي وأنت الكريم. زدنا من فضلك العميم، زدنا من فضلك العميم، زدنا من فضلك العميم. اغفر لنا ذنوبنا، بارك لنا في أرزاقنا، ووسع لنا في دورنا يا أكرم الأكرمين يا أرحم الراحمين. من أوصانا بالدعاء ووفقه إلى كل خير، يسر أمره واشرح صدره واغفر ذنبه وفرج همه ونفس كربه واقض عنه دينه يا رب العالمين، ويسر أمره واصرف عنه كل سوء يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خيرا.